السلام عليكم. في لا فيديو اللي قبل تعرفنا على الكونترولور، قلنا أن البرانسيب ديال الغوتاج في ان بروجي انفيستي سي كو كنعيط لان كونترولور كنعيط لأون أكسيون وسط من الكونترولور. الكونترولور الوحيد اللي كرينا في البروجي هو هوم، حطينا وسط منه واحد لاكسيون اندكس اللي كترجع ليا اون شين دو كاركتير اللي فعلا بانت عندي في لو نافيغاتور. دابا غنديرو اوتر شوز، أولي باش نطلب من هاد لاكسيون أنها ترجع ليا لو ميساج مون بروميي بروجي انفيستي، غنبدل لو تيب دو روتور وغنديرها كترجع ليا اون ليست جينيريك فيها لي شين دو كاركتير. دونك هاد لو روتور دابا ولات فيه ايرور، سي نورمال لان لو تيب دو روتور مبقاش ترين. دونك انا غنكريي لا ليست ديالي، سي اون ليست جينيريك كنسميها كور كتساوي نيو ليست سترينغ. ما غنخليهاش فيد، غنحط وسط منها لي كور مثلا UML par exemple ASP, pourquoi pas Ado, pourquoi pas Java, bon ainsi de suite, point virgule. دونك l'index دابا لو تيب دو روتور تاعها تبدل، ما بقيتش كنطلب منها ترجع ليا شين دو كاركتير، وليت كنطلب منها ترجع ليا واحد لونسومبل ديال لي دوني كي سون ستوكي في اون ليست. دونك انا غنيكزيكوتي باش نشوف شنو غادي يوقع، شنو غيبان عندي في لو نافيغاتور. نورمالمون خصني نتوقع ان راه هادوك لي دوني ما غاديش يبانو، لان فاش كنصيفط اون شين دو كاركتير في لو نافيغاتور ممكن يافيش ليا ان تكست. كيفاش غنصيفط ليه دي دوني محطوطين وسط من اون ليست، دونك هو ما يعرفش كيفاش يتعامل معاهم وياخد هادوك لي دوني ويحطهم وسط من ان كود HTML باش يبانو عندي في لو نافيغاتور. فوالا دونك شنو بان عندي système point collection point générique list système point string. هادوك لي دوني كيف قلنا ما عرفش يتعامل معاهم لو نافيغاتور، ما عرفش يافيشيهم، سي نورمال. نورمالمون لو كونترولور الدور تاعو ماشي انه يصيفط لي دوني لو نافيغاتور، هو خصو هادوك لي دوني يعطيهم لا فيو، و لا فيو هي اللي تكلف انها تصيفطهم لو نافيغاتور. دونك باش هاد لي دوني يبانو عندي في لو نافيغاتور انا محتاجه اون فيو. دونك دابا عرفت الدور تاع لا فيو هي أنك كتاخد لي دوني كتامبليمونطيهم وسط من ان كود HTML باش ابخي تيبانو في لو نافيغاتور لوتيليزاتور. دونك نورمالمون باش يتحل لي هاد المشكل خصني نستعمل اون فيو. دونك الدور تاع لا فيو هو ان لو كونترولور كيصيفط ليها لي دوني، ابخي غنبداو نجيبوهم من لو موديل، ما نبقاوش نحطوهم ديريكتومون في اون ليست، وهادوك لي دوني لا فيو كتحطهم وسط من ان كود HTML وهما اللي تيمشيو لو نافيغاتور. دونك انا غنكليكي دروا هنا على لاكسيون وغندير اجوتي اون فيو. فوالا دونك هاهي لا فيو سميتها اندكس. بون بغيتها فيد ويد معهاش موديل، حنا باقي ما خدمناش على لي موديل. هذا اد. دونك لا فيو ديالي ها هي. دونك الا لاحظتوا ديجا هيا فيها بدا كيبان لكم لو كود HTML، هيا فيها لا فاليز H2 qui permet de créer des titres du deuxième niveau par défaut. دونك هاد الفيو باك سي اون بروبريتي اللي كتسمح ليا انني نافيغي بلي دوني من الكونترولور لا فيو ainsi de suite. دونك انا مثلا غنسميها ليست كور، غنبدل هداك لو تيتر وغنرجع لو كونترولور ديالي كونترولور هوم. هداك لو تيب دو روتور غنرجعو كيف كان في الاول اكسيون ريزالت، وهنا غندير روتورن فيو. فوالا دونك البروبليم اللي بقى هو كيفاش هاد لي دوني غيمشيو لا فيو غادي تاخدهم وتحطهم وسط من ان كود HTML. تو سامبلومون غنستعملو هداك البروبريتي فيو باك بوين غنسميها كور، غتكون هي اللي كتساوي هذيك لا ليست. دونك هاد الفيو باك اكسيسيبل حتى في لا فيو. دونك انا فاش كنستوكي شي حاجه او نيفو ديال لاكسيون في البروبريتي فيو باك كنقدر نرجع نريكوبيريها او نيفو ديال لا فيو. دونك لا فيو ديالي هي هذه، هادوك لي دوني ديالي غنحطهم مثلا دون اون ليست UL. دونك غندير اون بوكل. عندي لا سانتاكس غازور، دونك باش نستعمل اون سانتاكس ASP وسط من ان كود HTML تندير اغوباج وتنكتب لانستركسيون ASP ديالي string غنسميه سي اللي هي السميه ديال الكور in هذيك الفيو باك. دونك هذيك الفيو باك انا عمرتها في لا فيو وغنريكوبيريها في الكونترولور. غنحل لا كولات
Donc pour chaque C pour chaque سميتها C pour chaque cours فهاديك الفيو باك غنكريي دونك LI وغنعاود ندير arrobas C. Donc à chaque fois عندي une instruction C sharp ماشي ASP C sharp ماشي instruction HTML تنسبقها بarrobas بحال هاد for each c'est une instruction ماشي HTML سبقتها بarrobas هادي السمية ديال une variable غنسبقها بarrobas إلا حيدت لهاد الarrobas من هنا السيستم غيكتب لي CCC ما غاديش يعوضها بالقيمة ديالها. دونك أنا باش نقول ليه راه ما كنقصدش الحرف سي كنقصد لا فاريابل سي ديما أي انستركسيون في لا سانتاكس رازور كنسبقها بأروباس. دونك اون ريكابيتول ها هو الكونترولور ديالي خديت اون ليست ديال لي كور وحطيتهم في ان فيو باك كور كيف قلت لكم هاد الفيو باك سي بروبريتي اللي كتسمح لي انني نافيغي بلي دوني ما بين الكونترولور و لا فيو ريتورن فيو هذه هي لا فيو اللي كترجع ليا. بون انا جي باركوري هذيك الفيو باك وخديت كل اليمون فيها حطيته اسم ان ال اي. دونك هذا هو لو كود اللي غادي يوصل لو نافيغاتور. دونك جيكزيكوت انا ملي غنعيط لهم اندكس كترجع لا فيو كتاخذ لي دوني وكتحطهم وسط من ان كود اش تي ام ال وفي الاخر تيبان لي لو ريزولطا في لو نافيغاتور. ها هو لو كونترولور هوم ها هي لاكسيون اندكس. لاكسيون اندكس كترجع ليا لا فيو اندكس وهذيك لا فيو كي شفنا فيها ان كود اش تي ام ال كي كريي اون ليست ا بارتير دون بروبرتي فيو باك كور لي بروبرتي فيو باك لي دوني عمرتهم او نيفو ديال لاكسيون. دونك الدور ديال لا فيو هي هذا الكونترولور كيصيفط لها ان انسومبل ديال لي دوني هي كتريكوبيريهم كتحطهم وسط من ان كود اش تي ام ال وكترجع لو كونترولور كيرجع هذاك الريزولطا لو نافيغاتور. دونك فوالا ها هي لا ليست ديالي بيان كريي. دونك لا فيديو الجايه الا بان لكم لاحظتوا مزيان غتبان لكم ان هاد لا في ما فيهاش غير هذاك لو كود اش تي ام اللي كتبت بوحدو فيها ان كود اللي باين جاي من اون فيزيون ديال شي حاجه اخرى مع لو كود اش تي ام اللي كتبت. دونك الفيديو الجايه غنشوفوا شوفوا لي شويه كتبان لو برانسيپ ديال لي باج متر هاد لو كود اللي زايد في هاد لا باج منين جا. ميرسي بور